قلت للحاكم: هل أنت الذي أنجبتنا؟ قال: لا، لست أنا. قلت: هل صيرك الله إلها فوقنا؟ قال: حاشا ربنا. قلت: هل نحن طلبنا منك أن تحكمنا؟ قال: كلا. قلت: هل كانت لنا 10 أوطان وفيها وطن مستعمل زاد عن حاجتنا فأبنى لك هذا الوطن؟ قال: لم يحدث ولا أحسب هذا ممكنا. قلت: هل أقرضتنا شيئا على أن تخسف الأرض بنا إن لم نسدد ديننا؟ قال: كلا. قلت: ما دمت إذن لست إلها أو أبا أو حاكما منتخبا أو مالكا أو دائنا، فلماذا لم تزل يا ابن الكلب تركض؟